شو عم تعملوا عمو؟ لا خبز. العالم بطرانة بتكب الخبز هون. لما طلعنا وإسا في بالأرض. وضل العالم ما بتعطي لحدا بتكبر. منين الخبز عم يجي؟ مساعدات فاتت للناس. وانتم ما استلمتوا شيء؟ لا. لو استلمنا شيء في عنا أكيد ما كنا نجيله لهون ناخذ. من وين انتم؟ احنا من الحجر. كل عمل هدنة إلا الحجر ما عملت هدنة. وانت شو عم تعمل كمان؟ هذا خيام لما لكن نحطه مع الشاي يعني. كيف عايشين انتم؟ عايشين بس على شرب مي، على شرب البهارات، على بهارات الاندومي والماجي. قد ايش صار لكم على هالوضع؟ احنا فترة على شيء قلنا سنة. اهلكم موجودين؟ عندي ابي، بس امي طلعت لبرا روسيا ومعاها دفتر العيلة، ما بقدر نطلع كرتونة. وابي ضايعة هويته، ما في شيء يثبت على شخصيته معه. قبل الثورة ضاعت هويته، ما معاه شيء يثبت. قديش عمرك انت؟ عمري 10 سنين. شو بتتمني؟ أتمنى يرجع الأوضاع مثل ما كانت، ناكل كل شيء ونشبع، مو مثل هلا الواحد ينام جوعان يفيق جوعان، معدته ما بتاكل، تاكل من هون تجوع من هون، ما تستحمل العيش. أمي طلعت من الجوع، بس احنا بدنا الصبر. كل الثورة دي صبر لسه، صبر بالجوع وبهالشي بيصبر لسه. يعني انتو ما معانا حدا، معانا الله. يعني انتو صابرين هلا؟ صابرين، الله بيفرجها. شو بتوجهي رسالة للعالم اللي تخلت عنكم؟ أوجه له شيء، ما لا كله طلع تركنا، شو مين ضل معنا؟ كنا عيلة خطيب رحنا ما أكبر، بس كله طلع تركنا. ما بحكي للعالم إلا الله يهني.